مشاعريتي موقفي وهويتي من يجيني عاشور. أتي إلى الماتم مع الوالد رحمة الله عليه، وكنت في البيت أرى الوالدة رحمة الله عليها هي خطيبة النساء بما معنى يسمونها الملاية. الوالد الله يرحمه كان رادود، فهذا الجو خلق لي. أنا ما أقول أنا شاعر، إنما أقول هذه كلمات خرجت من القلب في حب الحسين، في عشق الحسين. يا حسين ومصاب، يا من بكى عليه العرش كل الملائك والسماء والمصطفى وحيدر علي كل البكاء الفاطمة. أبكي أنا عليك بحزن، أبكي بدموع الساجمة، هذا اللي وصى بالرضا على الحسين بكودمة. كل من بكى يوم الحشر يلقى نعيم الغانمة، كل من بكى يوم الحشر يلقى نعيم الغانمة. كل من أراد أن يعشق الحسين لابد أن يقدم ما يريده الحسين. بدأت سنة 1984، في البداية كنت أسوي قصائد، كان سيد علوي سيد تاج واللي يلقيها في الموكب، وكانت البداية يعني الحمد لله رب العالمين حصل تشجيع ما كان مثل الآن. الألحان والأوزان كنا يعني الأوزان بسيطة مع المجتمع مع الأمة كاملة. أعيش الحسين في كل لحظة من لحظاتي، سواء كان محرمة أو كان بعد محرم. إذا توصلنا لهذه الدرجة حضورنا إلى الموكب سيكون وفق عشق الحسين. فلما تطلب الأمر بين أن يضحي الإمام الحسين بكل ما يملك وأن يكون قربان إلى الله سبحانه وتعالى، هنا الله سبحانه وتعالى خلد الإمام الحسين وخلد ثورة الإمام الحسين، لأن الإمام الحسين لم يبخل بقطرة دم، بولد، بأخ، بالسيدة زينب، جميعهم ضحى الحسين من أجل الإسلام، من أجل دين الله، من أجل الله. سواد الحزن علقناه، وعلى المظلوم صرختنا، لبسنا الباس سود الآه، نعيد آلام مصيبتنا، كنا نصيح واويلاه، على المذبوح ندبتنا، حزننا باقي ما ننساه، حزن بدموع حسرتنا، وعلى الماتم اللي غطيناه، سوادي واسي أيمتنا، وعلى كل دار خليناه، ورفعنا عليها رايتنا، وعلى كل دار خليناه، ورفعنا عليها رايتنا. ومصابة ناري القلب مهابة، يا حسين ومصابة. من صغرنا من ولد فينا الشعار، من صغرنا من ولد فينا شعار، احنا شيعة وعلى الحزن متعودين، بس شهر المحرم يزيد المرار، ومن يهل الهلال نشعر بالحنين، وكل ارض عندنا بقت طف ومزار، وكل يوم يصير عاشور وحزين، جينا نلبس هم ولوعة وانكسار، ونغتسل بدموعنا من الوجنتين، ولما ننظر للسواد بكل جدار يكبر مصابة ونجذب للونين. شلون ما نبكيه في ليل ونهار واحنا نشرب ماي وما ذاق الحسين، شلون ما نخلع الزينة بكل دار ونخلع ثياب الجديدة وكل ثمين. احنا شيعة واتخذنا هالمسار،
هالحزن يبقى على مر السنين، هالحزن يبقى على مر السنين. شجعت بالولد هذه الموهبة بمباركة جعفر المرحي، كان يشجعني ويقول لي اكتب اكتب. حقيقة يعني الكلمات هي مو مجرد يعني قوافي وأوزان، لا، الشاعر قبل لا يكون شاعر لازم تكون عنده أمانة الكتابة، لازم تكون عنده رسالة يؤديها من خلال القصيدة أو من خلال الكلمة. الشعر والخاصة في الموكب الحسيني لازم يكون ذو مغزى، لازم يكون نابع من القلب ويوصل إلى القلب، ويكون رسالة يوجهها إلى كل من يتلقى هذا الشعر. تأثرت أيما تأثر ب الملا عطية. الواقع ان انا ما عندي شاعر واحد او شاعر معين ان انا يعني كنت متأثر به، انا كل شاعر اسمع له كلمات تدخل في شغاف القلب او اتأثر بها اكون يكون هذا قدرتي. يعني شيعتكم يا ابو صالح يا مبرور، تنصب هالعزا وتلطم للصدور وتنادي بألم يا حجة الله، مأجور بمصاب حسين مأجور، وتواسيك بالبضعة الزهرة والضلع اللي بين الباب مكسور، حيدر والنبي والمجتبى اليوم ما ننسى مصيبة يوم عاشور. جينا نلطم وعدنا عقيدة، وعدنا هالمواكب مدرسة ونور، ومو بس اللطم لجلب الأحرار، لو بالترب خدنا يصير معفور. يستاهل وما نقدر نوفي حقه لو تسيل دمومنا بحور، وإحنا في غرام حسين ذبنا، واللي يحب أبو الأحرار معذور، واللي يحب أبو الأحرار معذور. أنا لحد الجنون من أنوح ألقاني جنبه. الحمد لله بدأت كتابة الشعر في سن التاسعة وأنا طفل، وقد تأثرت كثيرا بالمأتم والموكب العزائي، وكانت أول مشاركة لي في المأتم كرادود قصيدة كتبتها شخصيا ولحنتها شخصيا، كان ذاك الوقت في موكب عزاء الأطفال. طبعا زينب عليها السلام حاضنة متسعة، وزينب عليها السلام حملت رسالة نابضة، وكانت السبب في تدفق كثير من قصائدي، وكل مصيبة أكتب فيها أذكر سيدتي زينب عليها السلام. فلذلك تأثرت كثيرا بصبر زينب وصلابة زينب وإيمان زينب وروحية زينب عليه السلام. طبعاً الساحة البحرينية أنتجت نوابغ مثل ملا عطية، هذا الشاعر الفارغ رحمة الله عليه، يعني كان عنوان جميل للنتاج وللخامة البحرينية. الشاعر البحريني تميز أنه يحمل لكنة ولهجة معينة حاول أن يحافظ عليها رغم قوة الكلمة وقوة النبض العراقي. عهد من قلبي المكسور أعيش بكل شهر عاشور، وجدد ذكرى أبو اليمة وروي عشقي من دمة، أنا عابس وأنا هم قيس وأنا بهذا النذر مشهور، عهد من قلبي المكسور. علامة عشقي محرم إذا شهرك لفاك العام، علامة عشقي محرم إذا شهرك لفاك العام، يخيم هالسواد ضيوف، يخيم هالسواد ضيوف، وترسم بالشعر الأقلام، ونلطم عالصدر كلنا ونرفع راية الإسلام. ملكني حسين وبروحي، ملكني حسين وبروحي، يصير العالم المسحور، عهد من قلبي المكسور. يا دمعه كل ما سالت على خدي تناجي،
يا دمعه كل ما سالت على خدي تناجيني، وحس حسين عنواني، وحس حسين كل ديني، يا من فيه الذنوب الذوب ويكبر في شراييني، وكل ظلمة زمن عندي يصير حسين فيها النور عهد من قلبي المكسور. أشم ريحة عطر جنة إذا ما قرب محرم، أشم ريحة عطر جنة إذا ما قرب محرم. أنا متيم في حب حسين، في حب حسين أنا متيم. كتبت اسمه على كل دار، وشعلت بكل حنين أشعار، ونظمت بلطم صدري لحن، رتلت بالأفكار، وشلتك يا أبو اليمة اسم بين القلب محفوظ عهد من قلبي.